السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير ان شاء الله. وفيديو النهارده هكلمكم فيه عن شاشه جديده من شاشات سوني من موديلات 2021 وهي الاكس 90 جي. والشاشه دي بتعتبر البديل لموديل السنه اللي فاتت اللي كان ليه شهره كبيره جدا، الاكس 900 اتش او اكس 90 اتش حسب الدوله اللي انت فيها. وعايز اقول لك على طريقه سهله تعرف بيها سنه الاصدار بتاع شاشات سوني، وهي ان موديلات 2019 اخر حرف فيها بيكون حرف الجي زي سوني اكس 8000 جي، وموديلات 2020 اخر حرف منها بيكون حرف الاتش زي الاكس 900 اتش، وموديلات 2021 اخر حرف منها هو حرف الجي زي الموديل اللي هتكلم عنه دلوقتي الاكس 90 جي. والسنه دي سوني وحدت ارقام موديلاتها في كل الدول، فما بقاش فيها الصفر او الصفرين الزياده زي السنه اللي فاتت. وموديل اكس 90 جي متوفر بمقاسات من 50 ل 75 بوصه، ولكن مقاس ال 50 بوصه متوفر اكتر في الدول الاوروبيه والسوق الامريكي، ومقاس 65 بوصه سعره حوالي 32,000 جنيه مصري او 6600 ريال سعودي او 1250 دولار امريكي. وفي مقاس عملاق بيكون 100 بوصه اسمه الاكس 92 جي، ولكن اعتقد انه هينزل في السوق الامريكي بس بسبب سعره الخرافي ال 20,000 دولار. وموديل السنة اللي فاتت الاكس 900 اتش متوفر بمقاسات من 55 ل 85 بوصة، ومقاس ال 65 بوصة سعره 30,000 جنيه مصري و 6300 ريال سعودي أو 1100 دولار، يعني أرخص حوالي 2000 جنيه أو 300 ريال. طبعا الاكس 90 جي أول ما نزلت من 3 أو 4 شهور تقريبا أسعارها كانت أغلى من كده شوية، ولكن دلوقتي سعرها ابتدى إنه ينزل شوية، وكمان ابتدى إنه يقرب من سعر موديل السنة اللي فاتت الاكس 900 اتش. ولذلك هتلاقي نفسك قدام سؤالين محيرين. السؤال الاولاني وهو هل موديل السنه دي احسن او فيه مميزات جديده تخليني اشتريه، ولا اوفر الفلوس دي واشتري موديل السنه اللي فاتت؟ والسؤال التاني هل اذا كان في شاشه في نفس السعر بتاعها احسن منها ولا لا؟ بس قبل ما اجاوبك على الاسئله دي يا ريت لو تكتب لي في التعليقات عن رايك في اسعار شاشات سوني عموما. هل هو سعرها غالي بشكل مبالغ فيه، ولا رايك ان سعرها مناسب للامكانيات اللي بتقدمها؟ ويا ريت وانت بتكتب تعليقك ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه وما يفوتكش اي فيديوهات جديده. وفي الحقيقة إن إجابة أول سؤال هتعتمد عليك أنت بشكل كبير، لأنك لو ما كنتش اشتريت تلفزيون جديد من 5 أو 6 سنين مثلا وبتفكر دلوقتي إنك تجدد أو تشتري شاشة جديدة لكل الاستخدامات بشكل عام وكمان تستخدمها مع الجيمنج كونسولز الجديدة، ففي الحالة دي أقدر أقولك إن شاشة السنة اللي فاتت الإكس 900 اتش هتقدم لك تجربة مشاهدة ممتازة جدا ومذهلة وأحسن بكتير من شاشتك القديمة من 5 أو 6 سنين، وليك مطلق الحرية إنك تشتريها أو تشتري موديل السنة دي حسب ميزانيتك. وإن كنت أرشح لك موديل السنة دي الاكس 90 جي لأنه أفضل في بعض المميزات وفي بعض التطويرات اللي هتكلم عنها بالتفصيل دلوقتي. لكن لو انت كنت من الناس اللي اشترت بالفعل شاشة السنة اللي فاتت وبتفكر انك تجدد او ترقي لشاشة السنة دي، ففي الحقيقة مش شايف ان هي دي التطويرات الرهيبة اللي تخليك انك تجدد. ولو عايز تجدد فعلا يبقى رأيي انك تزود الميزانية بتاعتك شوية وتجيب شاشة اوليد مثلا زي شاشة LG C10 من السنة اللي فاتت، او طبعا موديلات الاوليد بتاعت السنة دي سواء سوني ال A90 جي او ال A80 جي او LG C1، لان الشاشات الاوليد عموما هي اللي هتحسسك بفرق في جودة الصورة فعلا. لان الاكس 900 اتش او سامسونج كيو 90 تي او ال جي نانو 90 تقدر تقول ان هم واصلين بالفعل لاعلى مرحله في جوده صوره الشاشات، وكل الاختلافات بينهم هتبقى اختلافات بسيطه. ولما بقول بسيطه اقصد انك صعب انك تلاحظها غير لو شايف الشاشات شغاله جنب بعض على نفس المحتوى. وعلشان تحس بتغيير حقيقي يبقى لازم انك تروح لتكنولوجيا اعلى وجديده عليك تماما زي تكنولوجي الاوليد او الميني ليد. لانك لو بصيت على التطورات الجديدة في الاكس 90 جي على مستوى التصميم الخارجي للشاشة، فهتلاقي الشاشتين شكلهم زي بعض تقريبا، بيزلز رفيعة جدا ولكن في اختلافات بسيطة في تصميم الستاند. وكمان مش عارف ليه السنة دي سوني خلت الفريم الخارجي بالفينش البلاستيك اللامع او البلاستيك الجلوسي مش الفينش المعدن بتاع السنة اللي فاتت. ممكن ده يكون من باب التجديد مثلا، مع اني شايف ان الفينش المعدن بتاع السنة اللي فاتت شكله كان اشيك، ولكن في الاخر الموضوع ده اذواق وممكن الشكل اللي يبقى عاجبني ما يبقاش عاجبك عادي جدا. لكن لو بصيت على تصميم ظهر الشاشة فهتلاقي تصميمه اتغير كتير عن السنة اللي فاتت ومتقسم على شكل شبكة فيها مربع في نص الشاشة عليه علامة سوني ومستوحى من حرف الاكس اللي بنلاقيه في كل منتجات سوني زي الاكس رياليتي او الاكس موشن او المعالج الجديد الاكس ار. لكن بشكل عام تقدر تقول ان الشاشتين البيلد كواليتي بتاعهم كويس جدا، ولكنه افضل واقوى في موديل السنة اللي فاتت شوية عن موديل السنة دي، لان موديل السنة دي مصنع من مواد صديقة للبيئة بشكل اكبر واسهل في عملية اعادة التدوير. كمان رجول الستاند السنة دي مصنوعة من البلاستيك مش من المعدن زي السنة اللي فاتت، فبيديلها احساس فقير شوية، ولكن تركيبه سهل في الشاشتين مش بيحتاج لمسامير، مجرد انك تركبه في مكانه وتضغط عليه ضغطة جامدة وتمام جدا انت جاهز تحط الشاشة في مكانها. ولو بصيت على مداخل الوصلات هتلاقيها كلها مداخل جانبية، مفيش حاجة في الظهر،
ومفيش اي اختلافات بين الشاشتين. يعني فيهم مدخلين USB، الاول اصدار USB 2 والتاني اصدار USB 3، ومدخل صوت بصري اوبتيكال، وبعدين مدخل سماعة رأس 3.5 مللي باللون الاخضر، ومدخل الاوديو فيديو باللون الاصفر، واربع مداخل HDMI، مدخل 3 و4 هما المدخلين ال HDMI 2.1، والمدخل الثالث هو المدخل الاي ارك. ولو مش عارف الفرق بينه وبين مدخل الارك بس، تقدر انك تشوف الفيديو ده عن الفرق بينهم بالتفصيل، وهسيب لك الرابط بتاعه في اول تعليق. وبعد كده مدخل كابل اللان للانترنت. بعد كده في مدخل RS 232 للتحكم في الشاشة من الكمبيوتر، ومدخل لوحدة انفراريد، ومدخل التلفزيون الارضي الديجيتال مع واي فاي 5 او اصدار 5 وبلوتوث اصدار 4.2. اما نظام التشغيل في الشاشة فهو نظام جوجل تي في، وجوجل تي في تقدر تقول انه سكين او واجهة مستخدم جديدة لنظام تشغيل اندرويد 10، وهو تحديث حلو عن شاشة السنة اللي فاتت اللي كانت بتيجي باندرويد 9 مش 10. واجهة جوجل تي في بتسهل عليك اكتر الوصول للمحتوى اللي بتحبه من التطبيقات المختلفة، فبتدي لك تجربة مشاهدة اسهل وافضل من قبل كده. بالاضافه لمجموعه من التطبيقات الحصريه الخاصه بشاشات سوني اللي اول مره نشوفها السنه دي، زي مثلا تطبيق بريفيا كور اللي في رايي الشخصي انه لسه مجرد في مرحله الدعايه، او تطبيق ملوش اي لازمه على الاقل في الوقت الحالي. والسبب في كده ان هو بيقدم لك مكتبه افلام فيها حوالي 300 فيلم بجوده عاليه جدا، اعلى من اي منصه ستريمينج تانية، وكذلك الاستريمينج بسرعه 80 ميجا بت في الثانيه، وده برضو بيعتبر اسرع من نتفليكس او اي منصه بث تانية. كل ده كلام كويس وممتاز جدا، لكن الحاجات الغريبة اللي سوني بتعملها ومحدش فاهم هي بتعمل كده ليه بصراحة، انك علشان تشغل الكلام ده على اعلى او على انترنت ثابت اكتر من الواي فاي، هتلاقي ان مدخل كابل اللان فيها لا يدعم اكتر من سرعة ال 100 ميجا بت في الثانية، في حين ان سوني على موقعها الرسمي بتقول انك علشان تستمتع بجودة الصورة الكاملة على اقصى سرعة للبث اللي هي ال 80 ميجا بت في الثانية، لازم سرعة الانترنت عندك ما تقلش عن 115 ميجا بت في الثانية، وفي الحالة دي هتضطر انك تستخدم الواي فاي غصب عنك علشان تقدر انك توصل للسرعة دي. ولكن من الغريب برضو ان هم على الرغم من ان كل اعتمادهم في الحالة دي هيكون على الواي فاي في الشاشة، الا ان الشاشة ما زالت بتيجي بالواي فاي اصدار 5 مش 6. هو اصدار 5 هيكون كافي جدا للسرعة دي، لكن ليه مثلا مش زي شاشة TCL C825 الجديدة اللي سعرها اقل منها بكتير وبتيجي بواي فاي اصدار 6 اللي بيعتبر افضل ومستقر اكتر. وبالنسبة لرمود الشاشة فبتيجي بنفس الرمود بتاع الاكس 900 H، مفيش اي اختلاف، ويا ريت لو سوني كانت خلتها بالرمود اللي فيه اضاءة خلفية اللي بيجي مع الشاشة الاوليد ال A90J، لانه كان هيبقى اضافة حلوة جدا. اما بالنسبة لجودة الصورة فالشاشتين VA بانل، لكن طبعا ال X90J بتتميز على ال X900H بالمعالج الجديد الكوجنيتيف بروسيسور XR، وهو البديل للمعالج القديم ال X1 رياليتي برو اللي كان ممتاز وقوي جدا بالفعل. ولكن الكوجنيتيف بروسيسور بيزود مجموعة تحسينات جديدة على جودة الصورة، لأنه عدى مرحلة الارتفيشال انتليجنس أو الذكاء الصناعي الموجود في أغلب الشاشات دلوقتي، وابتدى مرحلة جديدة من معالجات الصورة بتكنولوجيا الكوجنيتيف انتليجنس أو الذكاء المعرفي والإدراكي، واللي بيعتمد على معلومات أكتر دقة وواقعية عن طبيعة الإنسان في إزاي هو بيشوف أو بيسمع الأصوات اللي حواليه. زي مثلا لما أنت بتشوف شخص واقف قدامك، فغالبا بتكون أول حاجة عينك بتركز عليها هي عينه ووشه ولون جلده، فبتكون دي الحاجات اللي الكوجنيتيف بروسيسور بيركز اكتر على تحسين جودتها في الصوره. بالاضافه للاب سكيلينج او تكبير للمحتوى اللي دقته اقل من 4K بشكل احسن مع موشن او حركه سلسه اكتر للصوره. في رايي ان دي كلها تطويرات مهمه لشاشه السنه دي عن السنه اللي فاتت بالنسبه لمشاهده البرامج التلفزيونيه والمسلسلات. ولكن لو انت من الناس اللي بتتفرج على افلام كتير وبتحب تشوف الافلام بصورتها الواقعيه زي ما مخرج الفيلم عملها اللي بنقول عليها الكرييتور انتنت، في الحالة دي التطويرات دي مش هتكون مهمة بالنسبة ليك قوي، لانك في الغالب هتقفل كل الاوبشنز في الشاشة اللي ممكن ان هي تبقى بتزود حاجات على الفيلم من صنع الشاشة. كمان موديل السنة دي ال X90J بيتميز على موديل السنة اللي فاتت بقوة الاضاءة الاعلى، لانه بيوصل ل 520 نتس مع محتوى ال SDR او المحتوى التقليدي زي المسلسلات والبرامج اللي بنشوفها على القنوات الفضائية، وده بيعتبر اكتر حوالي 50 نتس من شاشة السنة اللي فاتت، وبتوصل ل 780 نتس مع محتوى ال HDR، وده يعتبر اكتر 250 نتس عن شاشة السنة اللي فاتت، وده بيخلي تجربة مشاهدة المحتوى ال HDR ممتعة أكتر عليها. بالإضافة لأن الكونتراست ريشيو أو نسبة التباين بتاعة الشاشة أعلى لأنها 1 ل 5600 مش 1 ل 4200 زي السنة اللي فاتت، والكونتراست ريشيو بيعتبر من أهم عوامل جودة الصورة، لأنه بيبين العلاقة ما بين أقصى درجة أسود لأقصى درجة أبيض تقدر الشاشة إن هي تعرضهم، لأن كل ما الكونتراست ريشيو بيكون أعلى ده معناه إن الشاشة بيكون عندها قدرة أعلى على إنها تبين تفاصيل أكتر في مناطق الظلال زي مشاهد الكهوف مثلا، أو المناطق اللي هي شديدة الظلام زي المشاهد الليلية.
وكمان قدرة أعلى على عرض تفاصيل أكتر في المناطق شديدة الإضاءة زي مشاهد النهار الخارجي أو المشاهد اللي فيها سما كتير أو لاندسكيب. واللي بيساعد إن الشاشة الكونتراست ريشيو بتاعها يكون أحسن هو خاصية الفول أري لوكال ديمينج الموجودة في الشاشة دي وشاشة السنة اللي فاتت. والفول أري لوكال ديمينج بيقسم اللمبات الموجودة في ظهر الشاشة لمجموعات بتطفي وتنور بشكل منفصل علشان تتحكم في النور بشكل أحسن. ولكن مش عارف ليه سوني قللت السنة دي عدد المجموعات دي من 32 مجموعة ل 24 مجموعة، فبالتالي المجموعات حجمها بقى أكبر فزودت البلومينج بشكل بسيط. ولكن عموما موضوع البلومينج ده مش بيبان قوي غير لو انت بتتفرج على الشاشة في غرفة مظلمة جدا. ولكن الكويس في الشاشتين ان خاصية اللوكال ديمينج بتكون شغالة في الجيم مود، فبتلاقي تقريبا نفس مستوى جودة الصورة وانت بتلعب، لان في شاشات كتير غير سوني بيكون فيها لوكال ديمينج ولكن بيتقفل بشكل تلقائي في الجيم مود، وده علشان يقلل الانبوت لاج بتاع الشاشه، ولكن بيكون ليه تاثير على جوده الصوره شويه. طبعا الشاشه بتدعم دولبي فيجن و اتش دي ار 10 زي السنه اللي فاتت، ولكن الجديد السنه دي ان فيها وضع جديد في اعدادات الصوره اسمه نتفليكس كاليبريتد علشان تشغله وانت بتتفرج على نتفليكس تحديدا، فبيظبط لك اعدادات الصوره بشكل تلقائي علشان توصل لافضل جوده صوره. بالنسبه لتعامل الشاشه مع الحركه والجيمز مع بلاي ستيشن 5 واكس بوكس سيريس اكس، فالشاشتين ممتازين بصراحة، وطبعا هم شاشات بمعدل تحديث 120 هرتز وبيدعموا اللعب بدقة 4K at 120 FPS، وبيوصلوا الريسبونس تايم 4 ملي ثانية، والانبوت لاج فيهم قليل جدا. ولكن الاكس 900 اتش بيعتبر الانبوت لاج فيها اقل شوية، لان الانبوت لاج فيها 15 ملي ثانية مش 18 ملي ثانية زي الاكس 90 جي، يعني الفرق بينهم حوالي 3 ملي ثانية، واعتقد ان دي حاجة صعب جدا ان اي حد يلاحظها وهو بيلعب. ولكن انا في رايي الشخصي ان الشاشتين دول مناسبين اكتر لمشاهدة الافلام اكتر من لعب الجيمز، او علشان ما تفهمنيش غلط لو انت كنت الشخص الكاجوال جيمر اللي بيلعب ساعتين في اليوم وخلاص، فهم هيبقوا شاشتين كويسين جدا بالنسبه ليك. لكن لو انت جيمر محترف وبتلعب جيمز كتير من اجهزه مختلفه، فهتلاقي قدامك اختيارات للشاشات تانية افضل من كده، اتكلمت عنها في فيديو افضل شاشات بلاي ستيشن 5 من فئه الفلاج شيب، وهسيب لك الرابط بتاعه في اول تعليق. واللي خلاني اقول كده ان الشاشتين دول بيفتقدوا لمميزات كتير مهمه بالنسبه للجيمز، زي مثلا دعم ال VRR اللي مازالت سوني بتسوق الشاشات بتاعتها على انها بتدعم ال VRR ولكن من خلال فيرموير ابديت. ودي برضو من الحاجات الغريبة او مش مفهومة من سوني، لان حتى الان او وقت نشر الفيديو الشاشة بتاعت الاكس 900 اتش بتاعت السنة اللي فاتت لسه ما وصلهاش دعم ال VRR او الفيرموير ابديت بتاع ال VRR. وده يعني انا مش فاهم، يعني انا المفروض دلوقتي اشتري الاكس 90 جي واستنى سنه كمان لحد ما الدعم بتاع الفي ار ار يوصل لها، ولا ايه يا سوني؟ فبصراحه يعني قولوا ان الشاشات بتاعتكم ما بتدعمش الفي ار ار وخلاص، لكن انا مش المفروض ان انا اشتري شاشه واقعد سنه جنبها على ما الابديت بتاعها ينزل. وغير موضوع الفي ار ار فكمان الشاشه لا تدعم ال ALLM او الاوتو لو ليتنسي مود، ولكن الشاشة بشكل تلقائي بتنقل الصورة على وضع الألعاب أو الجيم مود مع أجهزة سوني فقط زي البلاي ستيشن 5 أو البلاي ستيشن 4. لكن لو هتوصل عليها اكس بوكس يبقى هتضطر انك تدخل على الوضع بتاع الألعاب أو الجيم مود بشكل يدوي. بالإضافة لكده لو هتلعب ألعاب دولبي فيجن من الإكس بوكس سيريس إكس على الشاشة دي، فهيكون أقصى سرعة للعب عليها بدقة ال 4K هو 60 فريم في الثانية، لأن الشاشة دي لا تدعم لعب الدولبي فيجن بدقة ال 4K بسرعة ال 120 فريم في الثانية. وما عنديش فكرة هل إذا كانت دي حاجة ممكن إنها تتصلح من فيرموير أبديت ولا لأ. وبالنسبة لتوصيل الشاشتين على الكمبيوتر أو لعب الجيمز من الكمبيوتر تحديدا، فبرضه الشاشتين دول لا يدعموا الفري سينك أو الجي سينك، ولذلك في رأيي إنك هتاخد منهم تجربة لعب ممتازة جدا مع الكاجوال جيمنج. ولكن لو أنت واحد جيمر محترف وبتلعب جيمز كتير من أجهزة مختلفة، فاعتقد ان الشاشتين دول هيكونوا بالنسبه لك مناسبين اكتر لمشاهده الافلام. وبرضه لو انت اول مره تسمع المصطلحات دي او مش عارفها قوي، تقدر انك تتفرج على فيديو افضل شاشات البلاي ستيشن 5 من الفئه الاقتصاديه، لاني شرحت فيه كل المصطلحات دي بالتفصيل، وهسيب لك برضه الرابط بتاعه في اول تعليق علشان الحق بسرعه دلوقتي اكلمك عن مميزات الصوت في الشاشه دي، اللي هتلاحظ ان بالتاكيد صوتها احسن من اي شاشه تلفزيون من الفئه الاقتصاديه او من الشاشات القديمه من 5 أو 6 سنين مثلا، وصوت البيز فيها كويس بالمقارنه للشاشات دي. ولكن طبعا الناس اللي بتحب البيز القوي هتحتاج تشتري معاها ساوند بار، لان السماعات بتاعتها 2 قناة فقط بقوة 20 واط، ولكن فيها بعض المميزات التانية زي خاصية الادفانسد اوتو فوليوم، والخاصية دي ميزتها ان هي بتخلي لك مستوى الصوت متساوي ما بين البرامج والقنوات المختلفة، علشان ما تحتاجش انك كل شوية تعلي وتوطي التلفزيون لما يكون في اعلانات صوتها اعلى من صوت المسلسل مثلا، او لو بتقلب من قناة لقناة تانية صوتها اعلى.
وهي ميزة حلوة جدا برضو ما كانتش موجودة في ال X900H. بالإضافة لكده فيها خاصية الأوتو كاليبريشن اللي بتستخدم الميكروفون الموجود في الريموت الكنترول بتاع الشاشة علشان تقيس الصوت أو تقيس مستوى الصوت في المكان اللي أنت قاعد فيه بالظبط، وبالتالي الشاشة تظبط موجاتها الصوتية بأفضل أداء ليها حسب مكانك بالظبط. وطبعا الشاشة بتدعم الدولبي أتموس والدي تي اس اكس زي ال X900H، وفيها خاصية XR ساوند اللي بتعيد مكساج الصوت الاستيريو القناتين بس لصوت محيطي سراوند 5.1.2 شانل. وبكده تكون عرفت كل مميزات الشاشتين والفرق بينهم. اكتب لي رأيك فيهم في التعليقات، وممكن دلوقتي انك تتفرج على الفيديوهات اللي قدامك، اعتقد ان هي هتعجبك. ويا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو والاشتراك في القناة، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.